اليوم راح نجرب اكبر كرواسونه بالعراق، وراح احشيها نوتيلا وبستاشيو، ونشوف اذا راح اقدر اكملها. سيف، راح اعيشك اجواء السعادة واحشي لك هذا الكرواسون. اول شيء نفتح الكرواسون، وهسه ندير النوتيلا ونوزعها على كامل الكرواسون، وبعدها ندير عليها الفراوله. هسه ندير البستاشيو. نقفل ملف الكرواسون. واخر شيء نضيف سكر البودره. انا سامع بالفوتوشيني معكرونه، بس اليوم فوتوشيني كريب. نضيف لها اللوتس ونخططها بال white chocolate. واخر شيء يضيف الفاكهة اللي انتم تختاروها. اول شيء راح ابدي به الكرواسون العملاق. لازم نقصها لان حجمها كبير، يعني تقصوها مثل ما تريدون. الطعم فاخر من الاخر، والاحجام تكون مختلفة والحشوات حسب الطلب. الفوتوشيني كريب، شنو الشغلة الموجودة بهذا الفوتوشيني؟ انه انت ما تقدر تبطل اكل، تقول اخر لقمة وتستمر. اللقم المحشيه بالمكسرات، طعمها داطلي على كريب mix، ما اعرف شنو. والسموذي فراوله اللي يسووه ما راح احكي شيء عنه، انتم جربوه وانطوني رايكم. توصيلنا مجاني لحي الجامعه، وعندنا توصيل كل بغداد. اليوم كنت بحي الجامعة يم كرواسون المحشي الموجود يم لقمه.